بيس بال بيس بال. مبروك للنشمي ومبروك لأبطال لبنان. مبروك، وأنا كثير بحبكم. أول شيء بدي أقول هذا شعور لا يوصف، شعور كثير حلو. نادي النجمة معود على البطولات، يوصف إنه الأنصار هزمونا أربع مباريات، نحن رجعنا نهزمهم آخر شيء وناخذ البطولة. هذا شعور. منتظرينه هاللقب لنا أكثر من 10 سنين، فهالفوز هيدا عطينا الثقة بنفسنا وبالنادي. أكيد شعور لا يوصف، شفنا الفرحة، صرنا 3 ساعات على الطريق ما عم نقدر نمشي من كثافة العالم. لبنان كله نجماوي، بيروت كلها نجماوية. عن جد جمهور نجمة بيستاهل هيدي الفرحة. فإن شاء الله هالبطولة التاسعة، إن شاء الله الشغل ببلش من الموسم الجاي للعاشرة. أكيد شعور ما بينوصف، عم تشوفي بيروت كلها، لبنان كله مبسوط اليوم بعد جمعة من إحراز البطولة. هيدي ما بتصير مع ولا نادي، إنه تضل بيروت عم تحتفل اليوم. مثل ما كل شاف بيروت كلها مبسوطة. أول شيء والحمد لله صرنا 10 سنين مش ماخذين هالبطولة. قد ايه عمرك أنت؟ 12. شو كان شعورك لما حققتوا البطولة؟ يا ما لو ما بدي افسرلك شو بدي اقول لك يعني. شعورنا طبعا كثير انبسطنا وفرحنا طبعا اكيد. عن جد عن جد شيء لا يصدق يعني. بعد مرور اسبوع تقريبا على تتويج نادي النجمة لبطولة الدوري لكرة القدم للموسم 2023 2024، انها التاسعة بتوقيت نادي النبيذي، هيك سموها الاتراس سوبرنوفا، عبر احتفال شعبي كبير بوسط بيروت بعين البريس.